السلام عليكم. اليوم باش نبداو في البارتي CSS اللي هي كمال ال HTML. Alors, CSS c'est une abréviation Cascade Style Sheets. اللونغاج هادي تعاوننا باش نبريزونطيو لي باج ويب نتاعنا، يعني الكود HTML responsable au contenu des pages والكود CSS responsable la mise en forme des pages. Alors, باش نعملو création تاع fichier CSS. Il suffit باش نعملو création تاع fichier. نجي باش نسوفغارديوها. نكتبو النوم تاع اي فيشي انت تحب عليه .css au lieu de .html. سيف باهي في الكود CSS عندي دو شوا، يا اما نعملو انتغري في وسط الكود HTML و بيان نعملو فيشي اوتسايد. شنو الديفيرونس؟ كي يبدا انت عندك بليزيور باج وتحب كلهم تعملوا نفس الميزون فورم، مش تعملهم الكود CSS انتغري في وسط ال HTML باش ترسل لك كل مره تعاود تكتب نفس الكود CSS في وسط الكود HTML اللي هي اكيد باش تعب وضيع لك برشا وقت. مثلا انت تنجم تعمل فيشي CSS outside وكل مره تعمل جست لا بي كي تحب انت تعمل الكود CSS انتغري في وسط الكود HTML يكفي تعمل باليز ستايل type text slash css. تسكر الباليز نتاعك ici تكتب الكود css simple. كتبدا انت عندك فيشي outside لازم تعمل ليزون ما بين الكود HTML وما بين الكود CSS باش يعرف اللي هو راهو اليوم راهو الكود HTML نتاعك راهو باش ياخذ ميزون فورم تاع الديزاين هذاك. دونك لازم تعمل ليزون ما بيناتهم à partir de la balise link. real égale style sheet. التايب باش تكون text slash css والهاش غيف باش يكون l'emplacement تاع الفيشي CSS à utiliser. باهي توا نتعداو للكود CSS كيف باش تخدم. الكود CSS باش يكون سورا فورم اسم باليز، نحلو لي زاكولات، اسم بروبريتي دو بوين، الفالور نتاع البروبريتي هذيك بوين فيرغول. مثلا عندي انا هنا الباليز تاع البي، قبل ما نعمل CSS باش تكون لي سورا فورم هكا الباج نتاعي. توا كي نحب نعمل انا نخدم على الباليز بي نتاعي، نحب نبدلها مثلا باك جراوند كولر، نكتب اسم الباليز اللي هي بي، نحل زاكولات، نعطي بروبريتي اللي هي background color دو بوين ونعطي الفالور مثلا ريت. شوفوا تاع الديفيرونس بدلي background color ريت. باهي كتبدا انت مثلا عندك بليزيور بي، مثلا نعملوا لهنا بي هذه ولهنا نعمل بي اخرى. نعمل سيف. باهي نبدا انا مثلا نحب جست نبدل hello world my name is cat كهو، ما نحبش نبدل الباراجراف الاخرى. انت كي باش تحل هنا باليز بي باش يخدم لك على دو باراجراف، دونك نعطيهم identification à partir de la classe. نعمل مثلا بي الاولى كلاس ايجال باراجراف 1 ولا بي 1 اسهل، والبي الثانيه نعطيوها كلاس ايجال بي 2. طيب كي نمشيو في الديزاين مثلا نحط كل باراجراف 1 نعمل بوين بي 1 بيسك انتي باش تخدم على كلاس تولي تزيد البوين افون نون دو كلاس. تعمل سيف. شوفوا ديفيرونس خدم لي كان على باراجراف على حاجتي بها. باهي نجم نخدم زاده بنفس البرانسيب نتاع الكلاس او كو فما ديفيرونس بركه. الكلاس نجم نستعمل نون دو كلاس بليزيور فوا، معناها نسمي بليزيور باراجراف بي 1 alors que l'id ما تنجم تعاود كم مره بركه. انا كي باش تعطي id معناها ايجال بي 1 راهي ما تنجم تكون فما كان بي 1 بركه، هذيك الديفيرونس ما بين كلاس والاي دي. اما نفس البرانسيب. باهي
تخدم بالاي دي. كي تجي باش تخدم في الديزاين تولي او ليو دو بوين تولي لي هاشتاج. توا نتعدي مثلا انت حاجتك باش تخدم كان على بارتي بركه من الباراجراف نتاعك، مثلا تحب تخدم على ماي نيم كهو، تحب تخدم على هلو وورد ماي نيم، لازم تستعمل فما باليز تسمى سبان. ونجي في الكود متاعي نعمل سبان، نحل لي زاكولات نعطيوها background color blue مثلا، تلونت لي كان ماي نيم. باهي شنو الديفيرونس ما بين الانلاين والبلوك؟ باهي عندنا الباليز سبان تخدم لي على الانلاين والباليز ديف تخدم لي على البلوك. شنو الديفيرونس ما بيناتهم؟ باش نوريكم ديفيرونس على الباراجراف كامله. باهي نحيو هذه نحيو هذه سبان. باهي نعملو سبان لهنا على باراجراف كامله. تتلوني جوست الكتيبه هكا هو، انا كيوفهم مثلا هنا كيما شفنا فات الكتيبه لهنا باش تقف لهنا. باهي كي نبدا نحب نخدم على البلوك نحيو البارتي نتاع البي هذي نبدل في عوض سبان ديف. باش خدمنا على البلوك كامله كيك سواء في الكتيبه ولا خارج الكتيبه. هذيك الديفيرونس ما بين الانلاين والبلوك، يعني ديفيرونس ما بين سبان والديف. باهي كي يبدا انا مثلا عندي باليز في وسط باليز، مثلا كيما هنا عندي في وسط البادي بي بيان باش تكون اسهل مثلا نعملو لهنا باليز او ان اس. باهي كما بجوز نحب نخدم على البارتي او ام اللي موجوده في وسط البي، يسوفي نكتب اسم الباليز كبيره اللي هي باش تكون بي اسباس اسم الباليز انتغري هي او ان. نحلو لي زاكولات ونعطيها مثلا background color green. اكزاكتومون خدمني على البارتي اللي انا حاشيه بها او ام في وسط الباليز بي. باهي توا باش نتعداو لي باليز نتاع السي اس اس، باش نخدمو على البارتي هذه مثلا نحن بدينا بها نحي او ام جوست بي كامل. باهي كي نبدا نحب نبدل التايم نتاع التكست نعمل فون سايز. مثلا نعطيها 30 بيكسل مع اس. تكون لي كيما هكا. او بيان نجم نعطيها بورسنتاج، نعطيها 100% اللي هو تاي نورمال. ديك تاي نورمال. باهي تاو نتعداو الباليز البروبريتي الاخرى اللي هي البوليس فون فاميلي.
ديجا باش يعطيك هو شنو لي بروبوزيسيون اللي تحب عليهم الكل. مثلا نختارو هاك بروفيرغول سي كيف نجم تبدل اللي تحب اي فون فاميلي. باهي توا عنا البروبريتي اللي بعد اللي هي لاندونتاسيون تكست اندنت اللي هي تقولك تعطيك ابارتيغ من قداش من بيكسل تحب تبدا الباراجراف نتاعك. تكست اندنت مثلا نحطو 15 بيكسل. اكزاكتومون واخرت لي الباراجراف نتاعي ب 15 بيكسل. باهي توا اللي بعد كان انا نحب نرد الباراجراف نتاعي اون ايتاليك فما دو بروبوزيسيون يا اما نعملها في ال HTML نردها en mettre en valeur avec le balise EM ou bien لهنا في CSS نعمل font style italique. Pour le mettre en gras aussi, نستعمل font weight نعطيها bold point virgule. Ça pour le mettre en gras. Ouais. Pour le minuscule et le majuscule نستعملو text transform. فما capitalize تردك au début de la paragraphe تعمل لك الماجيسكول ou bien lower case minuscule upper case majuscule. نحطو capitalize احنا Ctrl X. شكون الباراجراف ديما في اللول تعمل لك الماجيسكول. باهي توا نتعلم اللي بعد text decoration. text decoration تعمل لك يما تسطر لك على الكتيبه نتاعك ولا تشطب لك عليها ولا تعمل لك سطر فوقها. نحطو هنا باهي توا كي نحطو مثلا color كيما background color نحطو مثلا red. الديفيرونس ما بين الباكجراوند كالر وما بين الكالر يبدل لك الكولور نتاع الكتيبه نتاعك والباك جراوند نتاعك يبدل لك الفون. باهي كيما عنا باك جراوند كالر عنا باك جراوند ايمج يعني تحط ايماج اون اريير بلان في الباك جراوند ايمج جست تحطيها اليو ار